في خضم ملياري مسلم حول العالم، يبرز تنوع مذهبي وفكري يثري المشهد الإسلامي. عندما نتحدث عن الإسلام، غالبا ما تتبادر إلى الذهن طوائف رئيسية. لكن ماذا عن الطوائف التي تشكل جزءا كبيرا، وفي الوقت نفسه يحيط بها الكثير من التساؤلات والتعقيدات؟ اليوم نغوص في عالم الشيعة، طائفة ذات تاريخ عريق ومعتقدات عميقة وتأثير كبير على الساحة الإسلامية والعالمية. من هم الشيعة حقا؟ وكيف نشأوا؟ وما الذي يميزهم عن غيرهم؟ تبدأ قصة الانقسام الرئيسي في الإسلام، والذي أفضى إلى ظهور الشيعة والسنة مباشرة بعد وفاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم عام 632 ميلادي. النقطة المحورية لم تكن في رسالة الإسلام نفسها، بل في مسألة الخلافة أو قيادة الأمة الإسلامية من بعده. بينما اتفق غالبية الصحابة على مبدأ الشورى واختيار أبي بكر الصديق كأول خليفة، اعتقدت مجموعة من الصحابة والتابعين أن النبي قد أشار إلى أن أحقية الخلافة والقيادة الدينية والسياسية تقع في يد أهل البيت، وتحديدا علي بن أبي طالب ابن عم النبي وزوج ابنته فاطمة الزهراء. هؤلاء أصبحوا يعرفون بشيعة علي، أي جماعة علي أو أنصاره. هذا التباين في وجهات النظر حول مبدأ القيادة، هل هي بالشورى والاختيار، أم بالتعيين الإلهي ووراثة أهل البيت، كان الشرارة الأولى لانقسام سياسي سرعان ما اكتسب أبعادا دينية وعقائدية عميقة، مشكلا ملامح الطوائف الكبرى التي نعرفها اليوم. تطورت رؤية الشيعة للقيادة من مجرد تفضيل سياسي إلى عقيدة راسخة في الإمامة. يؤمن الشيعة أن الإمامة ليست مجرد منصب سياسي، بل هي امتداد للنبوة في حفظ الشريعة وتفسير القرآن وهداية الأمة. يرون أن الأئمة هم قادة معصومون من الخطأ والزلل، ومؤيدون من الله، وهم المرجعيات الدينية والروحية الوحيدة بعد النبي. الفرقة الأكبر والأكثر انتشارا بين الشيعة هي الشيعة الإمامية الاثنى عشرية. هؤلاء يؤمنون بسلسلة من 12 إماما، يبدأون بعلي بن أبي طالب وينتهون بالإمام محمد بن الحسن العسكري المعروف بالمهدي المنتظر. يعتقدون أن الإمام المهدي غاب عن الأنظار، الغيبة الكبرى، عام 941 ميلادية، وسيعود في آخر الزمان ليملأ الأرض قسطا وعدلا بعد أن ملئت جورا وظلما. هذه العقيدة المركزية للإمامة تحدد جوانب عديدة من الفقه الشيعي وطقوسهم ومفاهيمهم للعدالة الإلهية والقيادة الدينية. كن مصطلح الشيعة لا يقتصر على الاثني عشرية، فداخل المذهب الشيعي نفسه توجد فروع أخرى تختلف فيتسلسل الأئمة أو في بعض الجوانب العقائدية والفقهية. على سبيل المثال، الإسماعيلية التي تفرعت بعد الإمام جعفر الصادق الإمام السادس عند الاثني عشرية، تؤمن بسلسلة أئمة مختلفة. وينقسم الإسماعيلية بدورهم إلى فروع مثل البهرة المعروفين بتنظيمهم الصارم وقيادتهم الروحية المتمثلة في الداعي المطلق، والنزارية الذين يتزعمهم الآغا خان الحالي ويركزون على التنمية الاجتماعية والتعليم. أما الزيدية المنتشرة بشكل رئيسي في اليمن، فهم الأقرب إلى أهل السنة في العديد من الفروع الفقهية، فهم لا يؤمنون بعصمة الأئمة بنفس مفهوم الاثني عشرية، ويشترطون في الإمام أن يكون عالما شجاعا ومناضلا ظاهرا. هذا التنوع داخل الشيعة نفسها يعكس حيوية الفكر الإسلامي وقدرته على إنتاج مدارس مختلفة في فهم الدين. على الرغم من هذه الفروقات التاريخية والعقائدية، خاصة في مسائل الخلافة والإمامة، يتفق الشيعة مع غالبية المسلمين على الأركان الأساسية للإسلام: الإيمان بالله الواحد، برسالة النبي محمد صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء، بالقرآن الكريم كتاب الله، وإقامة الصلاة،
وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت. إنهم جزء لا يتجزأ من النسيج الإسلامي الواسع، يساهمون في حضارته، فكره، وثقافته، وفنونه. فهم الشيعة ليس فقط فهما لطائفة، بل هو فهم أعمق للثراء والتنوع الذي يميز الأمة الإسلامية بأسرها، وتذكير بأن الاختلاف في الفروع لا ينبغي أن يلغي وحدة الأصول والإنسانية المشتركة. نأمل أن يكون هذا الفيديو قد قدم لكم نظرة شاملة ومحايدة عن الشيعة، وفتح آفاقا جديدة للتأمل في جمال التنوع الديني. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد. شاركونا آراءكم في التعليقات.